بيطلع مو بس حصان. لا أستطيع أن أخفي فرحتي لأن ارتباك البدايات أوصلنا اليوم إلى مسك الختام. إنه حلم طفولة يتحقق اليوم. ومن من أبناء جيلي لم يحلم بلقاء ضيفي؟ ومن منكم مشاهدينا أينما كنتم لا يعرفه؟ بيني وبينك، ماذا يمكن أن يضيف اليوم في لقاء مع ضيف مقروء كراحة اليد؟ كيف لي أن أقدم لكم كيميائي عرف الخلطة السرية التي تجعلنا نضحك ونبكي ونكبر ونحن نحبه، ولم تستطع أن تلخصه بلقب، فكان الاسم الحقيقي أجمل الألقاب: الكبير دريد لحام. كتير هيك. سمعت حضرتك عم بتقول إنه أنا ما زال في داخلي طفل. مستقبلنا بالأطفال مش فينا، مستقبلنا نحن صار ورانا، أما مستقبلنا اللي قدام بدنا نبنوه الأطفال. فليه السبب مثل ما بقول أحد المربيين المهمين إنه الأطفال اللي هن نصف الحاضر هن كل المستقبل. فأنت لما بتبني الطفل بناء جيد معناتها عم تبني مستقبلك أنت بناء جيد. ليش قصابع؟ ليش كنت تقول ليش نكشت أنت المشهد هذا؟ نكشت لما نحكي عن وجهة نظر بقى الأمهات اللي بالطريقة المجتمع. يعني بصراحة قلت فكرة كثير عميقة بأسلوب كوميدي، وحابب أروح لهذيك الشخصية. قديش بعيدة عنك هاي الشخصية لهلا؟ غوار. ما بتحس شخص ثاني؟ غوار؟ لا أكيد لا. حضرتك بأي برنامج كان بيخلي العالم يعملوا سلوك متأثرين فيه؟ ايه روحي ايه، بس كان هو البرنامج البرنامج حواري مع أطفال لاستنباط من الأطفال من جوا كيف بيفكروا بما حوله. ولا لكم خلونا نشوف كاسك يا وطن ونحكي عن الأحلام. مقطع صغير بعد منا بدي ارجع لكم شو النقطة المثيرة للجدل يمكن اللي تخليكم شوي حساسين بمواضيع كثير. خليكم معنا بيني وبينك والفنان الكبير دريد لحام. بس يا جار خليه يرجع ويلا يرجع. هلا جار طول بالك علي شوي. هلا انت وكل اهل الحاره بتعرفوا انه انا موصي على احلام، صح ولا مو صح؟ صح. معناتها في خربطه ليكونوا مو قلنا هدول. انحبست لا ايه انحبست 4 ساعات.